الولايات المتحدة وضعت 4 فصائل عراقية مرتبطة بإيران على لائحة الإرهاب: حركة النجباء، كتائب سيد الشهداء، حركة أنصار الله الأوفياء، وكتائب الإمام علي. قرار ليس عابرا في سطور بيان لخارجيتها، بل يحمل معه معادلة ضغط جديدة تعني أن واشنطن لم تعد تكتفي بلغة العقوبات المالية، بل تذهب إلى تصعيد قانوني وحتى سياسي دولي. الرسالة أبعد من عناوين الإرهاب، فهذه الفصائل ليست كيانات سرية، بل جزء من نسيج الحشد الشعبي، وبعضها يمتلك ارتباطات سياسية بعناوين مهمة. فحين توضع هذه الأسماء على لائحة الإرهاب، فإن السؤال ليس عن تجميد أموال فقط، بل عن شرعية ما يرتبط بهم ومن يتعامل معهم، وكيف سينظر إليهم، وكيف ستتعامل بغداد معهم بالذات. الحشد الشعبي كمؤسسة رسمية يجد نفسه اليوم في مواجهة اختبار جديد. فصائل داخله باتت مطلوبة دوليا، وهذا يضع القيادة العراقية أمام حرج جديد. هل تميز بين الحشد ككيان والفصائل ككيانات مصنفة، أم تذوب الحدود وتتحمل المؤسسة كلها ما سيترتب على هذه العقوبات؟ وهنا يدخل الملف السياسي. هذه الفصائل ليست هامشية، بل لها امتداد داخل أحزاب وتكتلات كبرى. بعض قادتها جلسوا على مقاعد البرلمان، وبعضهم فاوض على مناصب وزارية. فكيف سيتعامل النظام السياسي العراقي مع ذلك؟ المعادلة لا تتوقف عند بغداد فقط، فإيران التي ترى في هذه الفصائل ذراعا من أذرعها ستعتبر القرار استهدافا مباشرا لنفوذها في العراق. ومن هنا يصبح السؤال أعمق: هل يدفع هذا التصنيف طهران إلى التهدئة حفاظا على مصالحها، أم إلى مزيد من التصعيد واستخدام المرتبطين بها كورقة ضغط ميدانية ضد الولايات المتحدة وحتى حلفائها؟ إذن لسنا أمام لائحة عقوبات فقط، بل أمام تحديد مصطلحات وحتى حدود ومفاهيم. هل هي دولة مؤسسات قادرة على ضبط سلاح، أم ستعتبر ساحة نفوذ تتصادم فيها القوى الخارجية؟